إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. معين عبد الملك يستنجد بدول خليجية لإجبار الرئيس هادي على التراجع عن قراره. يجري رئيس الحكومة اتصالات مكثفة مع قيادات في عدد من الدول الخليجية للتدخل عن الرئيس هادي. أكد مصدر في مكتب رئاسة الجمهورية أن معين يجري عدد من الاتصالات مع قيادات في دولة الإمارات المتحدة لممارسة ضغوطات على الرئيس هادي للتراجع عن قرار عزله. وأفاد المصدر أن الرئيس هادي قد اتخذ قراره في إعفاء معين عبد الملك من منصبه بعد فشله في إدارة المؤسسات الحكومية خلال الفترة الماضية وتورطه في عدد من قضايا الفساد. وكان مصدر في الرئاسة قد كشف أن قرار تكليف الخنبشي قائما بأعمال رئيس الوزراء جاء بعد اتصال الرئيس هادي أمس بمعين عبد الملك وإبلاغه بالحضور الفوري إلى الرياض على خلفية تفاقم الأزمات في عدن والمحافظات المحررة. وأشار المصدر إلى أن هادي وخلال اتصاله بعبد الملك أبلغ الأخير بقرار إيقافه وتكليف بالنيابة عنه الخنبشي قائما بأعماله هذا، وبدأ الخنبشي مباشرة في مهامه وتسيير أعمال الحكومة، حيث دشن صباح اليوم بديوان عام وزارة الصناعة والتجارة بالعاصمة المؤقتة عدن خطة الوزارة للعام الجاري بحسب ما نشرته وكالة سبأ الرسمية. اللهم احفظ اليمن وأهلها. اللهم من أراد باليمن سوءا فاجعل تدبيره في تدميره.